بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. مرحبا بكم، راكم في قناة ال bricoleur. اليوم جبت لكم هذا السشوار. هذا السشوار هو يمشي، mais واش من المشية؟ يدور ثقيل حتى يولي يسخن، حتى يولي يسخن. انا démonté تو باش نربح الوقت. هو démontage تاعو ساهل، تنحي juste deux boulons هنا في ال cache، يخرج هذا ال cache، تنحي هذا ال matériel اللي راه هنا كاع، نحيتو من الداخل. هو المشكل على كل حال ماشي في ال démontage، المشكل في المونتاج. حنا درك نشوفو السوشوار تاعنا، نسيي نعطيكم المعلومات كامله. السوشوار الا ما يمشيش او يدور ثقيل، او نسيو بالحاجه حتى انا نعرفو علاه يدور ثقيل. الحاجه الاولى، الموتور تاعنا راه يدور ثقيل، علاه هنا يولي يدورنا ثقيل او يولي يعيط؟ كي تشعلو يولي يعيط. كي تنحي الموتور تاعك، دوك نعاود نمونطيو وتشوف المونتاج كيفاش. خلينا دوك حنا نحوسو démontage. كي تجي تنحيه واش دير؟ الحاجه الاولى تنحي les charbons. انا نحيت جهه وخليت لكم جهه باش تعرفوا كيفاش تنحيوها. ال charbon تاعنا هاي لك هنا، هذه هي. طلع juste حديده هذه، طلعها هنا، بسم الله، voilà تخرج هاي ال charbon تاعنا. تنحى charbon تخرج هذه، نديمونطيوه. بالكو كي تعودوا تخدموا تقيسون هذا ال bobinage، الا تقاس راح، الا تقاس رمي الموتور تاعك. فيه deux boulons برك يتحل. تنحى جهة، اللي démonter وما يعرفش ينحي جهة كيما راني démonter انا، ينحي جهة بجهة ويخدم بالعقل ويشفى واش راه démonter. يخلي البولونات في بلاصتهم باش ما يتبحرولوش. هذه واحدة، يعني تخليها داخل بلاستيكة هكذا. كي تنحي بلاستيكة خلي البولون هكذا، تنحي هذه الجهة الفوقانية. attention، كاين هنايا بالاكو، كاين هنايا des rondelles، شوفها لاصقة هي ماهيش لاصقة، طاح لك يديك كاع الموتور. هذه واحدة. مادام نحينا les charbons هنا درك تليبيرا كاع، هذا يخرج. الله غالب. كاين ثاني كيف كيف rondelle لتحت، هاي ليك هاي ليك هاي ليك هاي ليك باش ما هذا انا كي نحيتو كرمكم الله لقيتو معمر بالشعر هنايا، هنا نقيتو كاع عاود رجعتو. انا قلت لكم نقيتو باش نربح الوقت. mais هنايا تلقاوه معمر بالشعر، غير تنقيوه ديروا له شويه زيت عاودوا رجعوه. la rondelle تاعك ما تنساهاش، خاطر فيها حسابات هذه. عاود رجع ال côté هذايا بعد ما تنقيه، بالك تقلبو، تبع بالعقل هذه الجهه، رجع الموتور تاعك. la rondelle تاعك هي الاولى، هاي ليك، démonter بالعقل ورجع بالعقل. هذه كيف كيف، هاي ليك، عاود رجعها شد بلاصتها. البولونات تاعنا نعاودو نرجعوها. هذا بعد ما تنقيه، انا وريتك كيفاش démonter ال moteur باش تعاود تنقيه. هاوليك كي تعود تزير في البولونات ما تزيرليش جهه اكثر من جهه، زير هذه الجهه حتى تلحق، غير تلحق احبس رفد الجهه الاخرى. باش ما يبقالكش معوج، باش يقعد يدور libre هكذا. هاو الحق هذا، نزيدو نلحقو هذا. نزيرو دوك بالعقل هذا ومن بعد هذا. هذه فيها la bague هذه تتعوج من الداخل، تعوج غير تكمل اضربو شويه هكذا منا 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 باش يعاود يشد بلاصتو برك. ها voilà يولي يدور ال libre، ها هكذا باش يولي يدور عنده لي تساع. la bague هذه باش تريقلي روحها، هي تريقلي روحها ماشي ضرب ضرب، تحرك برك باش يشد بلاصتو. voilà هكذا c'est bon. نرجعو les charbons تاعنا، ال charbon مع ال ressort تاعو ما تنساش هكذا. هاوليك دخل هذه الجهة الأولى، هكذا تدخل هذه الجهة، طبعا هنا يلصق. شدوا الشربة الثاني، بسم الله الرحمن. هذا الشربة الثاني. كيف كيف تدخل هذه الجهة، تدخل غير تدخل عبد على الجهة ال deuxième يدخل، خلاص c'est bon. ال charbon تاعنا هاو دخل هكذا. ان شاء الله باذن الله يتنحى ال problème تاع الاخر. درك نشوفوه الا ما يمشيش، الا ما يمشيش اصلا او ما يسخنش. هذه résistance. لو كان نشوفو هنا نلقاو deux sorties، وحده اثنين، هادو deux résistances راهم طالعين، يعني ندير première vitesse و deuxième vitesse. شوف لهنا القفله تاع السخانه هاي ليك، فيها وحده فيها اثنين. كي نديرو هكذا الاولى تخرجنا غير وحده، تسخننا غير وحده. كي نديرو هكذا تسخن الثانية، تولي تخدم السخانه fort. وهذا يخدم الموتور ويخدم résistance en même temps، يعني كون تشعل résistance وحده بلا ما تشعل هذه ما تشعلكش، هذه داير الموتور، خاطر حتى يمشي الموتور باش تمشي résistance. هنايا الا كان ما يمشيش واش نديرو حنايا؟ اولا باش تعرف الموتور كيفاش يخدم، عنده deux fils، deux bobinages، وحده منا وحده منا. la rentrée تروح l'électricité، هاي لك la rentrée تروح l'électricité، جهة تروح لل moins وجهه تروح لل plus. هاي لك هما ال moins هاوليك neutre برونشاوه direct في هاد la bobine، دور يعاود يخرج عنده fusible هنايا، ساعات ساعات يتحرك ثاني هذايا fusible، ال fusible هذا يروح لل charbon، la sortie تاعو تروح لل charbon. هذه هذا كيف كيف عنده ال plus كي مع بزور قفله يمد له l'électricité، كي يمد l'électricité يروح في ال bobinage، يخرج في ال fusible، يعاود يروح لل charbon deuxième. يعني الخدمة راهي غير هنا، يا ال bobinage الموتور كي ما يمشيش، يا عنده les charbons عيانين، يا عنده ال bobinage راح، يا عنده ال fusible هذه راحت، وحده من ثلاثة. هادو ما la résistance الا ما يمشيش، يا عندك القفله ثاني ما تخرجش، هذه ثاني عنده قفله الا ما تخرجش هذه القفله ما تشعلش، هذه الا ما يش تمشي، هذا القفالي الا ما يخرجوش يعني تحرقوا ما يمشيوش، ما تخرجكش ثاني، ما تشعل لا هذه لا هذه. حنا نسيو نبرونشيو ونشوفو l'électricité تاعنا الا تخرج ولا لا لا. هذه نديروها zéro، نديروهم في زوج zéro zéro، نبرونشي l'électricité تاعي، بسم الله. واش جايب؟ جايب لومبا. قلت لكم نخدم درك بلومبا خاطر الناس اللي راهم في الدار ما عندهمش ال multimètre او ما يعرفوش يخدموا بال multimètre. Voilà الحاجة الاولى نشوفوا l'électricité تاعنا الى تلحق. L'électricité تاعنا كون نتبعوها هنا في القفالي تلقاه جاي قهوي وزرق، حنا نقولوا القهوي la phase والزرق هو ال neutre، يعني هاهم les deux fils هذوما هما اللي راهم يخدموا، هذا وهذا. نشوفوا l'électricité تاعنا la prise تاعنا بدات الى راهي تخدم، الى ماهيش مقطعه. Normalement كاين branché هنا في القهوي ونبرونشي هنا تشعل لومبا هنا، Voilà هكذا راهي تخرج. درك نشوف هاد اللومبا الى راهي تخرج، إيه هاد القفله الى راهي تخرج، الى راهي تخرج واش ندير؟ نشعلها direct في الزوج، هكذا في الزوج. درك هنا واش لازم لي؟ لازم لي خيط هنا يبقى هنا والقفله هذه فيها ال neutre، يعني ندير خيط هنا ونشوف القفله هذه لا تخرج، هذا يتخرج وهذا راه يتخرج، تسمى هذه القفله هي مليحة. واش قالت لي؟ قالت لي هذه القفله الى تخرج ولا لا؟ نطفي هذه ونخدم من التحت، ما نخدمش من الفوق، نخدم بهذه باش ما تشعليش هذا الموتور راه يمشي première vitesse deuxième vitesse، هذا الموتور تاعي راه يمشي، يعني هذه القفله راهي تخدم. معناتها القفال راهم يخدموا، الموتور راه يمشي، و résistance الا حبيتو نشعلوها باذن الله. تاع لا باش ما تحرقليش الطابله، العجوز طربقنا. نديرو première vitesse. Bon، نشعلو درك هنا، درك résistance تشعل normalement. ها هو يخرج الدخان، هاي ليك تشعل، هذه تشعل résistance وحده. نديرو لها deuxième résistance، هاي ليك تشعل حمر. Voilà، هكذا راه السشوار تاعنا يمشي. واللي ما عرفش يركبو نعاودو نركبوه. عاود درك المونتاج تاعو، هاي ليك هذه تولي هنا، انا نحيتو كاع. بعد تجينا ال résistance هي اللي تجي الاولى هنا. Voilà، هاي voilà تحبس، تشد بلاصتها. Voilà لصقت. نعاودو نديرو لها راه ال culasse تاع ال moteur، ال support تاع الموتور، هذا ال support تاع الموتور. هذا كيفاش ديمونتيتو، خاطر ما وريتلكمش كيفاش ديمونتيتو، نوريكم كيفاش تمونتيوه باش ما تغلطوش فيه. هذا معك، هذا درك الموتور يجي هنا. بس الاولاني هنا، هذيك تاعها. هذو الخيوط نستفوهم هنا في بلايصهم، هامليك يدخلوا هكذا هكذا هكذا، خيوط كاع سيس تدخلوهم هنا باش ما يبقاوش يلعبوا. هاي ليك بلاصتهم هنا. Les interrupteurs تاعك هاي بلايصهم. هذه واحدة، هذه اثنين، هذا واش كاين فيه كاع. حاولك ترجع ال cache تاعك، دير deux vis تاعك هنا باش ما نعطاش عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ودعونا معكم.